السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله كل بخير مرتاحين. شباب اليوم راح نلعب تحدي المواد الازرق الجزء الثالث، وراح نجيب يوتيوبرية وتيك توكرية ولاعبي كرة قدم، ذول كلهم راح نجيبهم، فخلونا لايك واشتراك وخلينا نجرب على اول واحد. شباب رجعنا معكم بالواحد الاول واحد اللي هو روني، اليوتيوبر روني. هل تريد الشخصية ملابس نسائية؟ لا. هل الشخصية يوتيوبر؟ نعم. هل الشخصية عضو من أعضاء باور؟ لا. هل الشخصية من أصول سعودية؟ لا. هل الشخصية عربية؟ نعم. هل الشخصية مشهورة بسبب الألعاب الإلكترونية؟ لا. هل الشخصية متزوجة؟ لا. هل الشخصية من أصول سورية؟ لا. هل الشخصية تمتلك سيارة؟ لا. هل الشخصية طفل؟ لا. هل الشخصية من أصول فلسطينية؟ لا. هل الشخصية من مولودة في العراق؟ نعم. هل الشخصية تعيش في البصرة؟ نعم. يمكن واحد يجيب قرب هون من البصرة. إيه جابه، يمكن جابه. هل الشخصية ايوه لا بكا صلبوخ. هل شخصية تملي مجموعة؟ يعني من الممكن مجموعة. هل الشخصية تسافر بكثرة؟ لا. هل الشخصية علاقة بالحيوانات؟ لا. هل سبق الشخصية لعب مع المارد العبقري؟ أبون لعب. أنا لا أعلم. هل الشخصية لحية سوداء؟ وأنا ما عندي لحية. هل تظهر الشخصية على اليوتيوب؟ نعم. هل الشخصية يرفض إظهار وجهها؟ لا. هل تعيش الشخصية مع أصدقاء؟ الظاهر لا. هل تمثل الشخصية دور طالب؟ لا. هل تحترف الشخصية بلعبة؟ لا. هل الشخصية تدخل السجناء؟ لا. هل الشخصية أكثر السفر؟ لا. شباب ما أجيبه والله ما أجيبه. هو جاب شباب روني حسن علي. خلوكم ويانا، خلونا لايك واشتراك وخلونا نروح للثاني. شباب هو جاب روني بس الثاني بارق، فأكيد ما أجيبه. هل الشخصية ترتدي ملابس رجالية؟ نعم. هل الشخصية مولودة في العراق؟ نعم. صوت شوية. هل سبق الشخصية متزوجة؟ لا. هل يطلق على الشخصية لقب من؟ لا. هل الشخصية يوتيوبر؟ هو كان يوتيوبر؟ لا. هل الشخصية على معرفة شخص بك؟ لا. هل تكسب الشخصية شهرة طريق مع تيك توك؟ نعم. الشخصية لحية سوداء؟ لا. هل تعترف الشخصية القناع؟ نعم. والله عجيبة من 10 ساعات. الشخصية من مواليد الشهر؟ أنا لا أعلم. هل الشخصية علاقة بالأخلاق؟ نعم بارك كل أخلاق. النعم من بارك، جابه بارك كلك أخلاق زعب. فشباب خلونا لايك واشتراك وخلونا نروح على الثالث. شباب الثالث ريتا، لأن كلها قاعد يقول ريتا. وشكرا نسينا أقول لكم شكرا لكم على الألف. شباب دخلنا 1000، فأنا متقصد ما أنشر فيديو بالوقت أريد أصور على مود أنشر. قلت من أنا أدخل 1000 إلا أصور فيديو، دخلت 1000 راح أصور لكم فيديو. فشباب هاي ريتا. هل شخصية إنسان؟ نعم. هل شخصية علاقة معرفة شخص فيك؟ لا. هل شخصية متزوجة؟ لا. هل الشخصية من أصول عراقية؟ نعم. هل لدي شخصية أخت في نفس المجال؟ لا. هل الشخصية تدرس في جامعة؟ أنا لا أعلم. هل ترتدي الشخصية الحجاب؟ الظاهر لا. هل ترتدي الشخصية الشال؟ لا الظاهر لا. هل الشخصية مشهورة بسبب الألعاب الإلكترونية؟ نعم. هل تحترف شخصية بلعبة ماين كرافت؟ لا. هل الشخصية العيون جميلة؟ ظهر لا. هل لقبت الشخصية في بيتك مرة؟ لا. هل حصلت الشخصية على شهرة للدكتورة؟ شباب والله ما أدري، الظاهر لا. هل الشخصية متحرفة في رول القصص؟ لا. هل لون عيون الشخصية خضراء؟ هي ما طلع وجهها عشان أعرف الماضي الأزرق، بس فكر وياي. هل الشخصية عضو بمجال عرب؟ شخصية لا هذه شخصية عيون صفراء كذا زاجي الله. الأم الشخصية من أصول يابانية، شباب هي يابانية يمكن، نعم. هل ولد الشخصية في شهر شوال؟ أنا لا أعلم. الشخصية ذكر، أقول له أنثى يقول لي ذكر. هل تمثل الشخصية في فيلم سكوبي دو؟ لا. هل تعمل الشخصية في قناة تلفازية؟ لا. هل الشخصية قريبة منك؟ لا. شباب صعبتها. هل تعتبر الشخصية من متوسطة الطول؟ ظهر لا. هل عشان ببجي؟ اي محترفة كل شوي. هل تتذكر شخصية قنبول؟ قنبول شنو شخصية؟ هل تذكر؟ أنا لا أعرف. جابوها مريض، جابوها. شباب خلونا لايك واشتراك وخنروح على الثالث او اللي العبها. شباب ورجعنا وياكم للرابع، خلونا لايك واشتراك. خلينا لكم بالرابع، الرابع اللي هو صاحب المحتوى زين، يعني هو كله زين، وهاي اللي هو بمبش السيد. هل الشخصية أنثى؟ لا. هل يطلق على الشخصية لقب ملك اليوتيوب العراقي؟ لا. هل الشخصية متزوجة ولديها أطفال؟ لا. هل الشخصية مشهورة بسبب الألعاب الإلكترونية؟ لا. هل الشخصية يوتيوبر؟ لا. خبلتها المرة شباب. هل الشخصية على معرفة بشخص بيك؟ لا. النت النت شباب النت. هل الشخصية تعيش في العراق؟ نعم. هل كتب الشخصية شهرتها عن طريق نعم تيك توك؟ نعم. هل الشخصية لحية سوداء؟ نعم. هل الشخصية مشهورة عن طريق البثوث؟ لا. هل الشخصية لعبت في فريق؟ لا. هل الشخصية متزوجة؟ لا. هل الشخصية تعيش في البصرة؟ لا. هل تحترف الشخصية التمثيل الكوميدي؟ لا. هل الشخصية لقد فيديوهاتها تعليمية؟ لا. ايه تعليمية، انا قلت لا يا نعم. خرب. ان هل الشخصية عن عائلة مشهورة؟ لا. هل تعمل الشخصية في مجال الازياء؟ لا. هل الشخصية من بغداد؟ نعم. هل الشخصية أكثر من 100 مشترك على اليوتيوب؟ لا. هل الشخصية مشهورة في طريق الميوزيكلية تيك توك؟ نعم. هل هناك قرية مخصصة الشخصية؟ أنا لا أعلم. هل الشخصية رسوم وشم على أيديها؟ هي رسمة ومسحت؟ نعم. هل الشخصية حلاق؟ لا. هل تستحين الشخصية بمقالب؟ لا. هل الشخصية وشم على جسمه؟ لا. هل تحترف الشخصية تمثيل؟ نعم. يعني هو ما تمثل ما لا. هل الشخصية من مسلسل تلفازي؟ لا. هل الشخصية يقدم حكام والنصاء؟ أنا لا أعلم. هل الشخصية بالبحث في علم الحداثة النوبوية؟ نعم. جابي يعني صار واحد جابي، والله كفو بمبوش السيد صحيح. فشباب نعم صحيح بمبوش السيد. ما هو أصعب؟ شباب وصلنا نهاية الفيديو، فخلونا لايك واشتراك، فشكرا لكم على الألف. شباب عندي كم كلمة أريد أقولها لكم. بعد محرم جاينا محرم منا وهيجي محرم كل 4 أيام إلا نشوف فيديو، مو نفس الأيام العادية كل 3 أيام. المحرم وانتم بتعرفون، فخلونا لايك واشتراك وباي.